في فقرة هيا بنا نقرأ خوتي خواتاتي، اليوم راح نهضروا على واحد الكتاب مهم جدا، خاصة بالنسبة للناس اللي حابة تفهم منظومة الحكم في الجزائر، كيفاش خلقت، كيفاش زادت، وكيفاش وصلنا لهذه الجرجوغة. كي نقراو المذكرات تاع شادلي بن جديد ربي يرحمه، هي مش مذكرات عادية كلاسيكية. لماذا؟ لأنها عبارة عن حوار أجراه الرئيس الراحل ربي يرحمه شادلي بن جديد مع الأستاذ عبد العزيز بوبكر، لكنها مهمة من الناحية التاريخية. الرئيس الراحل شادلي بن جديد يهدر لنا في الجزء الأول من مذكراته عن نظرته إلى ضباط فرنسا، les DAF DAF les déserteurs de l'armée française. les DAF هما ضباط فرنسا اللي كانوا تابعين للجيش تاع فرنسا، لكنهم التحقوا في الربع ساعة الأخير بلايلان، جيش التحرير الوطني. شادلي بن جديد كان يشوف فيهم شوية بيزارويد، لكن بومدين قبلهم بقلب رحب وأيدي مفتوحة. لماذا؟ لأنه كان فيزيونير. بومدين كان يقول باللي هؤلاء الناس تابعين الجيش الفرنسي والتحقوا بنا، نقدر نستعملهم بعد الاستقلال. لماذا؟ لأن بومدين وبن بلة شموا باللي لو فون تورني، باللي الريح دارت، وباللي الآن فرنسا راهي تحكي معاهم ند لند، دولة لدولة، وممكن الاستقلال فيها بعد سنة أو سنتين. والوقت أدوني ريزون لبومدين، وفينالمون استعمل ضباط فرنسا. هو دائما كان يقدم لهم واحد الجواب، يقول لهم باللي أنا محتاج لهؤلاء الناس. لماذا؟ لأن عندهم تجربة في الجيش وفي المؤسسة العسكرية، ومحتاج أنا لهذه التجربة وهذه الرزانة وهذا الخبرة العسكرية باش نبنيو جيش وطني شعبي قوي. لكن شادلي بن جديد في المذكرات تاعو في صفحة 146 هدرنا على الدور تاع لي داف في الثورة. قبل الاستقلال بسنة ولا سنتين كان هنالك واحد اوبيراسيون ايدير يعيطوا لها. لوبيراسيون ايدير هذه كوم بارازار، يقول شادلي بن جديد سي لي داف هما اللي كانوا لي زوفيسي تاعها. هاي sur le plan stratégique, le plan IDIR avait un but, bien qu'inavoué, liquider sinon neutraliser les مشوشين. المشوشين هما المجاهدين اللي كانوا داخل في البلاد وكانوا حاكمين بزمام الامور. دونك الناس اللي كانوا في الحدود في المغرب وفي تونس يضربوا في الزلابيه وفي الحريره، يقول لك بلي هؤلاء الناس راهم في التيران، وممكن بعد الاستقلال يلعبوا لنا الضامه، وهما اللي رايحين يديو الانجيري. دونك دخلوا ضباط فرنسا، وضباط فرنسا بالبلان ايدير كانوا يحاولوا يقضوا على هؤلاء المشوشين au moins les neutraliser. Le plus suspect est le fait que son concepteur était un déserteur de l'armée française. شادلي بن جديد يقول باللي جاتو فيها إنا لافير هذه اوبيراسيون ايدير، خاطركش لو كونسيبتور اللي خلق واللي دار اللي نظر هذا البلان من لي داف، et que les personnes chargées de le mettre en œuvre étaient elles aussi des déserteurs de la dite armée qui avaient réussi à se faire admettre à Tunis dans l'entourage de Krim Belkacem et de son directeur de cabinet. Après les premières tentatives d'application, nous avons compris que la première cible était les moudjahidines. La première cible تاع le plan IDIR القضاء على المجاهدين اللي كانوا في الداخل. بعد شادلي بن جديد يهضر لنا على الإضاف ويهضر لنا على عدة أمور صراو ولازم فريمون تقراوه. بعد يحكي لنا على شادلي بن جديد يحكي لنا على أمر مهم جدا، هو مقتل الكولونيل شعباني. يقول باللي أنا جاني لوردر من عند بومدين. Boumediene me fit savoir que le président Ben Bella m'avait nommé membre du tribunal aux côtés de Saïd Abid et Abdelrahman Ben Salem. Il me dit, هذا بومدين يقول لشادلي بن جديد, le président vous demande de le condamner à mort. الرئيس بن بلا قال لك لازم تحكم عليه بالإعدام. تسمى من بكري وحنا عندنا قضاء تاع التليفون. Si vous ne me croyez pas, قالوا لا ما أمتنيش, prenez contact avec lui dès que vous serez dans la capitale. قالوا كي تلحق العاصمة أهدر مع بن بلا وشوف. شادلي بن جديد
نية مسكين يقول لك قالنا باللي بومدين جامي كذب عليا، دونك انا ما حبيتش نعرف اسكو كاينه منها ولا ما كانش منها. بيان سور جو لي كرو كار بومدين نو ما جامي مونتي. وزاد قال لنا حاجه لازم التاريخ يفصح لنا عليها، اسكو كاين منها ولا ما كاينش منها. وهذا هو الحاجه اللي تنقصنا. الناس اللي كانوا اللي كتبوا التاريخ، سواء هذا التاريخ كان مليح ولا حير، ما كتبوش، يخافوا من الحقيقه. للاجيال القادمه ما يكتبوش. شوفوا الرئيس تاعنا 4 عهدات ما كتبش لي ميموار تاعو، الرؤساء الكل يكتبوا لي ميموار تاعو، هو ما يكتبش. يخافون من الحقيقه. ديكتاتور يخاف من الحقيقه ويخاف من التاريخ، يريد ان يدفن بكرسي حكمه وبكل اسراره. قال لك بن بلا غدوه كي يركب في الطياره وهز الجرنان وقرا باللي شعباني ايتي بوندو ولا ليكيدي ولا كونداني امور ولا واش قال لهم بن بلا. J'ai appris par la suite que Ben Bella, alors qu'il s'apprêtait à se rendre au Caire, كان رايح القاهره، بن بلا قبل ما يموت ربي يرحمه قالوا له وين مشيتي تموت؟ قال لهم حلمي نموت في شارع شعبي بالقاهرة. بقرا في الجورنال واش قال؟ دوماج comment a-t-on pu exécuter un jeune officier comme شعباني. دونك هنا سؤال يطرح، هل بومدين كذب على الشاذلي ولا الشاذلي كذب علينا، ولا بن بلا كذب على بومدين، ولا بومدين كذب على الشاذلي؟ À la fin de l'année 1970, في أواخر سنة 1970 les forces aériennes algériennes recouvrèrent la base de Bosphore. القوات المسلحة الجزائرية استلمت قاعدة بوسفور في سنة 1970، 8 سنين بعد الاستقلال. معناها باللي فرنسا قعدت في الجزائر انكور 8 سنين. احنا ما على بالناش، ما قالولناش في كتب التاريخ كنا نقرا في الابتدائي. وش يقول شادي؟ قال جملة مهمة: J'avais acquis la conviction aussi que les moudjahidines n'auraient jamais accepté de déposer les armes en juillet 62. قال لهم كانت قناعة راسخة عندي باللي المجاهدين كانوا مستحيل يقبلوا بهذا الاستقلال، ببنود هذا الاستقلال، ويضعوا السلاح تاعهم s'ils avaient été au courant des dispositions des accords d'Évian. قالوا لو كانوا يعلمون ببنود اتفاقيات إيفيان مستحيل يضعوا السلاح. مذكرات شادلي بن جديد، إديسيون قصبة، الجزء الأول. عندما تسمعون الجزء الأول والله في الفيلم يكتب لك to be continued والله يتبع، تستنى لا سويت. أبا الجزء الأول من مذكرات شادلي بن جديد عندي سنين وانا نستنى في الجزء الثاني، مسكرين عليها بالكادنا خاوتي. مذكرات شادلي بن جديد الجزء الأول، إديسيون قصبة.